والله بخير اخويا. بخير. عند واحد لقيتها كتبتها زوجة كتبتها دابا هذه ديالي 16 مليون. دابا داوها ليا داوها الورثة، قال لك راه ديالتنا حنا. عندي وثائق عندي كيف دابا انا المشكل اللي عندي انا شفت ديك راه فيهم كيبيعوا الحشيش كيفتوا راه كيجبد معاك هذا الموضوع. واش شي واحد دابا ملي شدوا جوج صيفطوهم للجنايات الوكيل كانت عندكم ولا دابا باقي كيبيعوا الحشيش تما الى اخره باش يحرك الملف. تيقول لي سير من بعد انا بغيت كاع مثلا اذا كان هذا الوكيل هذا يدخل لك شي واحد سوقر نتفاهموا معاه يسير فينا الجدارميه ولا ديالو. دخل عند حكي المشكل بعيد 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 ما تقول لي نقول هنا الاول شم بغي يوقف معاك. لا لا الاول ديروا له خان ياك ولا هنا بعد واحد واحد الوكيل الملكي عطول الباترون كاين حبشان هما اللي كاينين. كاين سلولي وين هو واحد الفرق يكون هناك عنده البوزيمه يكمي مربوره بعيد بعيد العين مول بربورو استاذ ادريسي. لا بعيد واحد بعيد الباترون سير عند هو اللي شي ملفات ودور معاه. لا برا لا وحنا خوت. نعم ولا لا؟ السلام عليكم. وكيل الملك شي كنت شكيت بهم شكيت بهم باقيين دابا في الحومه. كاين شكاية شكاية هما عندي ولا مازال؟ لا لا انا عندي بغيت نهضر مع الاستاذ. غادي نشوف هذه. دور على ما كاينش. تمام. طبعا ما يعرف. يلا صافي يلا يلا درت صافي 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 صافي. كيف انا رجعت عندك، انا هو اللي وقع لي المشكل. سير من غير سير البعيد، سير البعيد. وانا ما نعيش مع ولادي. هو داكشي ما احسن ديال كان. راه تيبيعوا الحشيش والماحيه وكل شيء. الله عند الجدرميه. اعطيني اذن. سير عندهم بلا اذن. سير انا دابا دابا ساعات الوقت شحال مرة كنمشي نرجع عندك ما كنتش. لا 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 باش تخطر. شوف البوليس يقول لك بعد وكيل. راه انت وكيل الملك، انت اللي جيت عندك النهار الاول، انت اللي صيفطيني. راه طرواك هو دابا انت راه وكيل الملك، راه هو اللي السي الحسن باعز النهار الاول جيت عندك انت. النائب ديالو. انت اللي كشيتي لي. انا النائب ديالو. بغيتي الوكيل en personne راه هو اللي سير عند البوليس. وعلاش النهار الاول قلت لي انا هو الوكيل؟ الله يهديك استاذ، راه وقفوا معنا، راه عندنا 7 الاولاد، راه ولادنا مشردين. عطيها المعلومات. علاش يكون عندك 10؟ اذا نمشي نكتب شكاية. لا نكتب شكاية، كاين قانون، نكتب شكاية ما بغيتش تصنت ليا. اش بغيت نقول لك؟ اش نقول لك؟ اعطي اوامر للسلطة القضائية يمشيو يعتقلوا دوك الزنازه اللي دايرين لي حاله مورا داري. اعطي هم يمشيو يحققوا مع دوك الناس اللي شكيت بهم. يديروا الشكاية وجي. راه شفت هذا ما نطبقوش داك الشيء اللي عملت. عطيتها لك. ها هي السابعة. ما كاينش دوك الناس اللي شكيت. سير عاود شي شكاية اخرى، سير عاود شي شكاية اخرى وجيبها لي. قالت الوكيل دعوة هادي. انا مشرد، انا ولادي بسبعة، ما بقيتش كنطلع في داري باش تحني وليت وليت ما كنجي عندك كتسمعني كتقول لي خرج سير بحالك. راني هز ولادي من الرباط وغنشكي بك. وديتي عند وكيل الملك راه انا غادي، انا دابا جيت نطلبك وكنتعصبك باش تحن عليا. اعطي امر ديال الدرك الملكي يقول لهم هذا السيد هذوك الناس تيبيعوا الحشيش ورا دارو، ديروا معاهم واعتقلوهم. وكيل الملك اللي كيعطيك. كي كاين وكيل الملك هو سير عند البوليس يقول لك الله يجزيك بخير. واخا هو وكيل الملك. ثاني استاذ وكيل الملك الله يجزيك بخير، قال لي سير دخل عند وكيل الملك. قال لي كاين سير دخل عند. قلب عليه الراجل خدم انت بتورينا حنا خدمتها. الله يخليك اكيد وكيل الملك راهو. لا هذاك هو. تمام وكيل الملك اخويا. تمام شكينا بشي ناس وراه ما بغاوش يمشيو معايا الجدارميه يشدوهم، كيبيعوا الحشيش وكيبيعوا الماحيه وراه قدام داري وقدام ولادي، بغيت يمشيو معايا يشدوهم. وانا شكيت بهم وباقيين كيدوروا دابا تماك احرار. كنمشي عند الجدارميه مفاهمين معاهم، دايرين معاهم اليد حابهم. الجدارميه دايرين يد مع الجنازة. الشناوي كان ديك الساعة الشناوي، دابا كاينين الجدارميه جداد. راه كنمشي كنقول لهم هما كيقولوا لي سير عند الوكيل. اي صافا هما السميات ديالهم مخليهم. كاين العكا، كاين الحسين، كاين ولاد النشاط. هادشي هذا تمشي دير بهم شكاية عند الوكيل العام المسكينات. درتها ها هي. ها هي هذيك. شوف دوك الجدارميه ديرهم هذوك اللي كيكونوا معاهم الوكيل العام. الوكيل العام دابا كيدير ديال الضربة. راه جيت عند هذا الاخ حتى هو ياك عطيتيه. دابا انا نتبع الشكاية ديالي عند الوكيل العام. جيت عندك انت النهار الاول ياك كيتوافقوا معانا كيتكثروا على المجرمين الوكيل العام. كيتكثروا على المجرمين الوكيل العام. تمام. ها وليت تايبر بحال شي حمق اخويا. قالوا لي انت وكيل الملك. لا ولكن راه هادشي ديالك ما يتبع. وكيل العام، وكيل. مشيت عنده قال لي سير عند ديالي مزكان. لا، اذا التواطؤ ديال الموظفين معاهم كيتكثر عليهم وكيعاونوهم في تجارة المخدرات ديالو، الا ضربوا الجرح تبع معنا تيجيبوها. انا جيت عندكم ولكن منين مشاو ما تصنتوش دوك الناس. منين جبت لك الشكاية نهار الاول من وراء العيد ولا شي حاجة وجي دير واحد التذكير ولا شي حاجة. انت علاش ما جاب؟ قالوا لي نهار 12 عندك الجلسة، راه محاصريني كيبيعوا لك شي حدا. 12 في الشهر عيط قلت لي، قال لي هذا الاستاذ سير 12 عندك الجلسة. ما جيت ما لقيتش الجلسة. سبت البارح نهار السبت. اغلط، انا رجع عنده قول لي التاريخ بالضبط. اغلط. لا حول ولا قوة. انا نسول اخويا، انا راه جالس عندي جلسه، انا راه جالس عندي جلسه. السلام عليكم. وقلت لك